مع دخول المدارس وده سيزون تحضير الساندوتشات والوجبات السريعة، بس الوجبات السريعة الصحية. النهاردة هنحضر أحلى وصفتين للتشيكن برجر والتشيكن ناجتس. البيت كله هيحبها مش بس الأطفال، وهتستغني بيها عن وصفات كتيرة جدا بتشتريها جاهزة من بره انت ما تضمنيش ايه المكونات اللي جواها. الوصفة المرة دي هنستخدم فيها 500 جرام من صدور الفراخ. ممكن تستخدمي معاها وراك بس انا استخدمت الصدور بس الوراك كمان في البرجر هتطلع طعمها لذيذ جدا. واستخدمت معاهم واحدة كوسة مبشورة وبصلة وكمان واحدة بطاطس وسط مسلوقة نص سلقة، وحطيت معاها كمان بيضة. على فكرة كمان ممكن تضيفي اي نوع خضروات ممكن تحبيها، ممكن تضيفي بروكلي، ممكن تضيفي جزر، اي خضروات نفسك فيها تقدري تحطيها معاها في الهاند بلندر ومش هيبان خالص طعم كل الخضروات دي، والطعم اللي هيكون باين بس هو الفراخ. ودي طريقة متجربة مع كل الأطفال اللي بيتابعوا معايا، بتخليهم ياكلوا خضروات اللي نفسنا فيها من غير ما احنا نحسسهم ان احنا بنضايقهم بالخضروات دي. المهم بقى هنحط كل المكونات دي في الهاند بلندر وهنبتدي نحط لها كل التوابل اللي احنا بنحبها. انا ما بحبش احط توابل كتيرة، انا بحط بس ملح وفلفل وكمون وتوابل فراخ مشكلة. ممكن كمان تضيفي عليها بابريكا او كاري بس انا ما بضيفش عليها خالص. وبعد كده بضيف لها معلقة كبيرة من النشا بتخليها نحس ان احنا قادرين نشكلها بسهولة جدا. خلي بالك القوام لازم يكون قوام ما بيلزقش في ايدك عشان لما تتحط بعد كده في الاير فراير ما تفكش منك، او لو انت هتقليها برضو في الزيت ما تفكش منك. انا هنا بقى عملت حاجة مختلفة شوية، حطيت مع الفيجيتار اللي انا كنت هقليه فيه حطيت بس موتزاريلا، وطلع في النهاية الشكل ده جميل جدا، والاطفال بيحبوا جدا شكل الجبنة السايحة دي. وبقدمه لهم طبعا لو في البيت مع الصوصات، لو في المدرسة بيكون في الساندوتش. اما بالنسبة للبرجر قبل ما ابتدي اشكله ببتدي ان انا اضيف له معلقتين كبار من البقسماط للخلطة نفسها عشان القوام يكون ماسك نفسه شوية. حاولي تظبطي القوام بحيث ان هو ما يكونش ماي خالص، ظبطي القوام عشان تكون تقدري تشكليها زي ما انت عاوزة. وبحطها في الفريزر تجمد شوية، ووقت ما بحتاجها بطلعها وبحطها على الجريل او على طاسة سخنة وببتدي اجهزها للاولاد. ساندوتش بيكون سريع وسهل، تقدري تحطي فيه كل الخضروات اللي اولادك بيحبوها. كتري الالوان دايما بتخطف نظر الاطفال. انا دايما بحب احط للاولاد في الساندوتشز دي صوص انا بحضره بنفسي وطعمه بيكون لذيذ وشهي جدا. ممكن تحضري منه كمية كبيرة وتخليها موجودة عندك في التلاجة وقت ما تحبي تعملي ساندوتش سريع تستخدميها. الصوص ده طعمه لذيذ جدا، اولادي بيحبوه. هو عبارة عن معلقة من الباربيكيو صوص مع معلقة من الماسترد، وبنضيف لها قطع صغيرة من الهالوبينو، او ممكن كمان تضيفي لها زيتون قطع صغنن خالص وتضيفيها للبرطمان وتغطيها كويس وتدخليها التلاجة. وقت ما تحبي تعملي اي ساندوتش طلعي واستخدمي منها. ممكن تضيفي عليها على الوش معلقة صغيرة من زيت الزيتون عشان تحافظي عليها في التلاجة فترة اطول من الوقت. وبكده هيكون الساندوتش بتاعنا جاهز. نسيت اقول لكم ان الساندوتش من تحت انا كنت بدهنه حاجة، دي ما كانتش مايونيز، لا انا حطيت معلقه من اللبنه. انا بحب جدا التيست بتاع اللبنه في الساندوتشز دي، وبالتالي بنستغنى عن انواع كتيره من جبن الشرايح اللي الاولاد بيستخدموها في الساندوتشات. لو هتستخدموا شرايح من الجبن حاولوا تبعدوا عن الجبنه المطبوخه تماما، استخدموا جبنه تشيدر طبيعي، ما تجيبوش اي جبنه مطبوخه لانها مضره جدا. وما تنسوش المره الجايه هنتكلم عن ساندوتش تاني صحي وخطير جدا، ينفع جدا تحطوه في اللانش بوكس. ما تنسوش تعملوا شير للوصفات دي.